كيكونوا كوارث السبب ديالهم الطبيعة، العواصف، الزلازل ولا الأعطاب التقنية. هاد المرة كارثة كاملة طرات بسبب قرار واحد فقط. القرار خداه إنسان واحد في ثواني قليلة بزاف، قرار اللي بدل حياة ديال آلاف ديال الناس للأبد. في 13 جونفي 2012 أكثر من 4200 شخص طلعوا لواحد الباطو سياحي سميتو كوستا كونكورديا. بالنسبة لهاد الناس هادي ما كانتش غير رحلة عادية، كانت عطلة ديال الأحلام ديالهم. عائلات، دي كوبل، دراري صغار ومام ناس كبار في السن جاو من مختلف دول العالم باش يدوزوا سيمانة كاملة ديال الراحة والاستجمام في هاد الباطو الفخم وسط البحر الأبيض المتوسط. ما كان حتى شي واحد في هاد الناس كيتوقع ان مورا ساعات قليله في هاد الباطو غادي يلقاو ريوسهم كيجريو باش يعتقوا حياتهم وحياه وليداتهم وحياه عائلاتهم وسط الظلام كامل فوق باطو كيغرق بسرعه كبيره. والاغرب من هذا الشيء كامل هو ان التحقيقات غادي تكشف من بعد ان السبب في هذه الكارثه ما كانش عطب تقني، ما كانتش شي عاصفه، ما كانتش شي حاجه ديال الله، ولكن كان قرار واحد خداه الكابيتان ديال هاد الباطو. قبل ما نوصلوا لهاد اللحظه خصنا نتعرفوا على هاد السفينه العملاقه وعلى هاد الراجل اللي كان مسؤول على القرار اللي غادي يدمر حياه ديال الاف الناس. هاد السفينه الهائله كانت سميتها كوستا كونكورديا، ما كانتش غير باطو عادي. الناس وصفوا هاد الباطو بحال مدينه كامله كتعوم فوق الماء. الطول ديال هاد الباطو كان اكثر من 290 متر، وكانت هاد السفينه كتوزن اكثر من 114 الف طن. يعني تقدروا تخيلوا معايا الحجم الهائل ديال هاد الباطو. هاد السفينه كانت فيها 17 ايطاج، دي ريستو دو لوكس، مسارح، كازينوات، محلات ديال الشوبين، ماشي غير بيسين واحد بحال في شي ريزيدونس او لا شي برايفت بيتش كلاب، لا، هاد الباطو كانوا فيه 5 ديال لي بيسين، كانوا فيه دي سبا، وكان فيه حتى تيفي سينما عملاقه. الشركات ديال كوستا كروز كانوا كيعتبروا هاد السفينه من افخم السفن ديالهم، والاف ديال الناس كانوا كيحلموا باش يركبوا فيها. في ذاك النهار كان في الباطو أكثر من 3200 مسافر وما يقارب 1000 فرد من الطاقم اللي كانوا خدامين في الباطو. كل واحد كانت عنده قصة مختلفة وباك جراوند مختلف، ولكن الهدف ديال هاد الناس كاملين كان واحد: يدوزوا عطلة ما كتنساش في هاد السفينة. كانوا كيتصوروا، كيضحكوا، كياكلوا، الدراري ديالهم كيلعبوا في لابيسين، حتى واحد ما كان كيشوف الخطر اللي كان قريب منهم. الراجل اللي كان مسؤول على هاد المدينة العائمة كان سميتو فرانشيسكو شيتينو، بحار كابيتان ايطالي عنده اكثر من 30 عام ديال الخبره في البحر وفي المجال ديالو. خدم سنين طوال بزاف مع شركه كوستا كروز، يعني ماشي غير جاو وعطاوه افخم سفينه ديالهم باش يسوقها ويكون مسؤول عليها. وقبل ما يعطيو هذه المسؤوليه كان هو ديجا ساق سفن ضخمه بزاف من قبل، يعني السيد كان سايق وكان مسؤول على سفن ضخمه بزاف قبل ما يتكلف بالقضيه ديال كوستا كونكورديا. وبالنسبه لبزاف ديال لي باساجي داك النهار هادشي كان كيخليهم يحسوا بالامان، لانه الا كان الكابيتان عنده هاد الخبره كامله وهو اللي مسؤول على الامان ديالك فوق الماء، شنو اللي ممكن يقدر يوقع؟ اللي ما كانوش عارفين هاد الناس هو ان حتى اكثر الناس خبره يقدروا يرتكبوا اخطاء ثواني قليله. نهار 13 جونفي الباطو بدا كيخرج من البور ديال سيفيتافيتشيا قريبه من روما، والبرنامج ديالهم كان ساهل بزاف. رحله سياحيه وسط البحر الابيض المتوسط، وغادي توقف بزاف ديال المدن قبل ما ترجع لايطاليا. فاش خرجوا داك النهار البحر كان هادئ، الرؤيه كانت واضحه بزاف، وكل شيء كان هو هذاك، يعني ما كاينش مكان للغلط. وحتى الاجهزه اللي كانت عندهم في هذيك السفينه كلها كانت خدامه بشكل طبيعي، يعني ما كان حتى شي سبب يخلي هاد الرحله تولي كارثه. الداخل ديال هاد الباطو الحياة كانت غادية بشكل رائع لهاد المسافرين. الناس كانوا كيتعشاو، المغنيين كيغنيو، الكرو خدامين كيوجهوا الناس اللي باغي يمشي يسهر، اللي باغي يمشي يتعشى، اللي باغي يمشي يتفرج في فيلم، اللي باغي يحضر التياتر، يعني كل شيء كان كيبان مثالي والناس فرحانين وكيدوزوا وحده من اجمل لحظات حياتهم. ولكن فوق جسر القيادة الكابيتان كان كيفكر في قرار غادي يبدل مسار كل شيء. قريب من جزيرة إيطالية صغيرة سميتها جيليو، هاد الكابيتان ناضو عطى أمر للتيم ديالو باش يقربوا بزاف من الجزيرة اللي كانوا قراب ليها. علاش داروا هاد الشيء؟ باش يدير حاجة معروفة عند بعض البحارة بسميت إنشينو، اللي هي تحية البحر. هذه كانت عادة قديمة كيدوز فيها الكابيتان قريب من الشاطئ كنوع من التحية لسكان الجزيرة. ولكن هاد المرة القرار ما كانش مجرد تحية،
حيت حسب التحقيقات المسافة اللي اختارها هاد الكابيتان كانت خطيرة بزاف. هاد التحية غادي تكلف الناس أرواحهم. مور ما قربات السفينة من حدا هاد الجزيرة ودارت التحية، الناس اللي في هاد الباطو غادي يسمعوا واحد الصوت عمرهم ما غادي ينساوه. هاد الصوت في الأول الناس وصفوه كأنه مجرد اهتزاز أو احتكاك، ولكن صوت كان عالي بزاف اللي خلاهم يوقفوا شنو كانوا كيديروا ويبداو يفكروا اشنو واقع. اللي ما كانوش عارفين هو ان هذاك الصوت غادي يكون بداية النهاية ديال هاد السفينة العملاقة كوستا كونكورديا. الساعة كانت تقريبا 9:45 ديال الليل. داخل داك الباطو لي ريستو كانوا عامرين بالناس، الناس كانوا كيتعشاو كيشربوا كيهضروا مع بعضياتهم، يعني عايشين حياتهم عادي. الناس اللي اختاروا يمشيو يشوفوا المسرح، العرض كان باقي ما سالاش وخدام والناس مستمتعين وكيصوروا. الدراري الصغار شي وحدين كانوا باقيين كيلعبوا حدا لابيسين ولا كيلعبوا في القاعات ديال الالعاب، والاخرين كانوا بداو كينعسوا. يعني كل شيء كان غادي بيرفكت. ولكن فجأة غيتسمع واحد الصوت اللي كان عالي اللي ما عمرهم غادي ينساوه. هاد الصوت كان قوي بزاف لدرجة ان الباطو كامل تزعزع معاه، لي طابل بداو كيتزعزعوا، الكيسان بداو كيطيحوا، الناس بداو كيشوفوا في بعضياتهم وهما ما فاهمينش شنو واقع. كاينين دي باساجي اللي ظنوا ان الباطو يمكن غير داز فوق واحد الموجه كبيره وهي اللي خلات ان هذا الاهتزاز يوقع. ناس اخرين قالوا اكيد هذا غير عطب تقني وماشي شي حاجه خطيره وبغاو يكملوا حياتهم كيف العاده. شوز كي نورمال، لان انا براسي الا سمعت هذاك الصوت غادي نفضل نقول انه عطب تقني على انني نفكر انه كارثه غادي تطرا. ولكن فوق جسر القيادة الحقيقة كانت أخطر بزاف. كوستا كونكورديا كانت ضربات في واحد الصخرة كبيرة بزاف اللي كانت قريبة من ديك الجزيرة اللي الكابيتان قال ليهم ستاسيوني وحداها. هاد الصخرة كانت مخبية تحت السورفاس ديال الماء، يعني الناس اللي كانوا سايقين الباطو ما شافوهاش بالمرة. هاد الصخرة شقات الجنب الأيسر ديال الباطو ودارت ليه واحد الجرح اللي كان واصل أكثر من 50 متر. وهاد الثقبه بيان سور كانت كافيه باش الماء ديال البحر يبدا يدخل بسرعه مرعبه. كيف كنعرفوا ان اي كارثه عندها لحظه كيكون فيها الانقاذ مازال ممكن، وهذه كانت وحده من دوك اللحظات. حيت مورا الاصطدام مباشره بعض الضباط طلبوا من الكابيتان شيتينو يعلن حاله طوارئ سور بلاص باش الناس يعرفوا شنو واقع ويعيط على خفر السواحل باش يعاونوهم. ولكن هذا الكابيتان العظيم قال لهم نو، معلنش حالة طوارئ. بلاصة ما يخرج ويعلن للناس الحقيقة، هو فعلا خرج وعلن داخل الباطو وقال ان المشكل غير كهربائي وان الكرو والتيم ديالو غادي يخدموا باش يصلحوا هذا العطب بسرعة، وان ما عندهم مناش يخافوا، وطلب منهم يكملوا الليلة ديالهم نورمال وبان كل شيء كان تحت السيطرة. انا شخصيا ما عرفتش علاش هاد فرانشيسكو شيتينو دار هكا وعلاش خدا هاد القرار. كاينين جوج ديال لي زيكسبليكاسيون. الاولى الايغو ديالو ما سمحش ليه انه يعلن حاله طوارئ ويعترف انه دار واحد الخطا فادح وما عرفش يحسب المسافه بين الباطو والجزيره، زائد انه دار واحد الحاجه اللي ما كانتش مبروغراميه اصلا. يعني انت ما كنتيش ضروري خاصك دير هذيك التحيه ديال البحر، رغم ان ديك التحيه بحد ذاتها ما فيها والو، ولكن ما كانتش مبروغراميه وما كانوش دايرين ليها الحساب. يعني جات غير سبونطانيمون، داروها ما حسبوش ليها ووقعتهم في هذه الكارثه. ليكسبليكاسيون الثانيه وهي غادي نعطيوه the benefit of the doubt، هو ان هاد السيد فعلا ظن انه يقدر يتدارك الموقف ويعتق هاد الناس. لحد الان حتى شي واحد ما عارف علاش فرانشيسكو شيتينو قرر انه يخرج ويكذب على الناس وما يعلنش حاله طوارئ ملي كان خاصو يعلنها. المشكل ان منورا ما شيتينو خرج وقال ان كل شيء تحت السيطره وكملوا ليلتكم عاديه، المشكل كان هو انه حتى حاجه ما كانت تحت السيطره في الباطو، لان في ذاك الوقت الماء ديال البحر كان باقي كيدخل الباطو كل ثانيه بدون توقف. المشكل في هاد السفن العملاقه هو انهم كيواجهوا خصم كبير وقوي عليهم بزاف، يعني ان البحر ما كيحتاج لوقت طويل بزاف باش يربح، كيف ما شفنا مع الحادثه ديال تيتانيك. الماء بدا كيعمر الاجزاء السفليه ديال الباطو والمولدات الكهربائيه بدات كتغرق. ومورا دقائق قليله مور ما علن هاد شيتينو على ان الامور تحت السيطره، الضوء طفى كليا في هذاك الباطو. لي باساجي اللي جايين يدوزوا عطله الاحلام ديالهم لقاو ريوسهم وسط الظلام
كامل، لي زاسونسور حبسوا والناس ولاو خاصهم يطلعوا ويهبطوا في الدروج، والموسيقى اللي كانت معمره الباطو سكتات مره واحده ولا غير الصوت ديال الغوات وديال البانيك. اول مره غادي يبدا الخوف الحقيقي عند الناس من اللي بدات الرحله ديالهم في كوستا كونكورديا. بعض الناس اللي كانوا ديجا دخلوا لي شومبر ديالهم باش ينعسوا خرجوا كيشريو باش يعرفوا شنو واقع. تما فين لقاو بعض الناس ديال الكرو كيهضروا بهدوء وكيقولوا ليهم ما كاين حتى شي مشكل، غير رجعوا لي شومبر ديالكم على حسب التعليمات اللي خداو من الكابيتان ديالهم. ولكن الحقيقه هو انه كان كاين مشكل كبير وكبير بزاف، لان الباطو بدا كيميل شويه بشويه. في الاول الميلان ديال الباطو ما كانش واضح، غير كيسان كيزلقوا فوق الطبله، بعد الكراسه كانوا كيتحركوا بوحدهم، كاينين شي بيبان كانوا كيتسدوا بقوه. ولكن مع كل دقيقه كانت كدوز الميلان ديال هاد الباطو كان كيزيد وكيبان واضح بزاف. من بعد الناس اللي كانوا واقفين في السطح شرحوا شنو شافوا، وكانوا كيقولوا انهم كانوا كيشوفوا شي حوايج غراب ما كانوش متصورين انهم غادي يعيشوهم على متن هذيك السفينه. كانوا كيقولوا ان الارض اللي تحت من رجليهم ما كانتش مقاده، ما كانتش مستقيمه، وان الباطو كامل بدا كيغرق من جهه واحده. وهنا حتى الكرو اللي خدامين في الباطو بداو كيعرفوا ان الوضع خرج على السيطره كليا، لانهم ولاو كيحسوا انهم براسهم ما كانوش في امان. هاد الكرو كانوا كيقولوا للاداره ان شي واحد خاصو يعلن حاله طوارئ، لانهم ما بقاوش قادرين يكونتروليو البانيك اللي كان عند الناس وكان حتى عند بعض الخدامه. واخيرا بعد اكثر من ساعه مورا الاصطدام تعطى الامر اللي كان خاصو يتعطى من اول دقيقه تسمع فيها داك الصوت، والقرار كان هو خاصهم يديروا اخلاء السفينه سور بلاس. ولكن فجاه هذا القرار الوقت كان فات بزاف. اكثر من 3200 باساجي واكثر من 1000 فرد من الناس اللي كانوا خدامين في الباطو كاملين كانوا كيحاولوا يوصلوا لقوارب النجاة في نفس الوقت. يعني تقدروا تخيلوا البانيك اللي كاين وسط من الغوات ديال الدراري الصغار، العائلات كيقلبوا على بعضياتهم، الناس اللي كيجريو بلا ما يعرفوا فين غاديين. وفي وسط من هاد الفوضى وهاد البانيك اللي وقع مشكل جديد بسبب الميلان الكبير ديال السفينه. بزاف ديال القوارب النجاة ما بقاوش قادرين يتحلوا اصلا، يعني حتى اللي وصل لقارب النجاة ما كانش مضمون انه غادي ينزل البحر يبعد من كوستا كونكورديا اللي كانت غارقه. ماشي غير هادشي بوحدو اللي وقع، لانه وقعت حاجه اخرى ما كان حتى واحد غادي يتوقعها في ديك اللحظه. الكابيتان اللي كان خاصو يكون اخر واحد يغادر السفينه غبر ليه الاثر وما كانوش قادرين يوصلوا ليه. لان كيف ما كنعرفوا فاش كيكونوا بحال هاد لي سيتوياسيون ديال بانيك في دي باتو ولا في الطيارات ولا ميم في شركات، كتبغي تشوف ان الليدر ديالك واللي متحمل المسؤوليه يقول لك اشنو خاصك دير وشنو واقع. زائد انه في كل السفن ديال العالم كاينه واحد القاعده معروفه عند الجميع: الكابيتان خاصو يكون اخر واحد يغادر السفينه، لانه هو المسؤول على حياه كل شخص كاين في هذاك الباطو. ولكن مع مرور الوقت في هاد كوستا كونكورديا لي باساجي والكرو كيسولوا سؤال واحد: فين هو هاد الكابيتان؟ فوق جسر القياده بعض الضباط ولي زانجينيور بالاخص بقاو كيحاولوا يسيطروا على الوضع، كانوا كيتصلوا بخفر السواحل الايطالي وكانوا كيحاولوا يكملوا عمليه انقاذ المسافرين. اما فرانشيسكو شيتينو اللي هو الكابيتان ديال كوستا كونكورديا اللي عنده 30 عام ديال الخبره في هذا المجال، مورا مده لقاوه خارج الباطو. هو قال من بعد انه ما هربش، وقال لهم انه غير طاح في واحد من قوارب النجاة بالصدفه بسبب الميلان ديال السفينه. ولكن هاد الروايه ما قنعاتش بزاف ديال الناس، لان الواحد كان خاصو يكون فعلا نايف باش يتيقوا، وحتى المحكمه من بعد ما اقتنعاتش بهاد الروايه ديالو. في الوقت اللي كانوا فيه لي باساجي كيتقاتلوا باش يعتقوا ريوسهم باقيين محاصرين داخل داك الباطو، صونا التليفون والمتصل كان ضابط من خفر السواحل الايطالي سميتو جورجيو دي فالكو. اول سؤال طرحه كان بسيط: فين هو الكابيتان ديال الباطو؟ وهاد لابيل داز نيشان لعند فرانشيسكو شيتينو. ما عرفتش كيفاش طرا، واش شيتينو مني طاح بالصدفه في هذوك قوارب النجاة واش دا معاه هذاك الووكي توكي اللي كانوا كيهضروا مع بعضياتهم به، I don't know. ولكن قدروا يتواصلوا معاه ويسولوه واش هو كان باقي في الباطو ولا فينا هو. الجواب اللي عطى شيتينو خلاها الضابط يتصدم. شيتينو كان خارج من الباطو في اوائل قوارب النجاة اللي هبطوا للبحر قبل ما يبدا داك الميلان اللي خلى ان هذوك الباقي ديال القوارب ما يهبطوش. وهنا ديفالكو فقد اعصابه تماما وقال ليه الجمله اللي غادي تولي مشهوره في العالم كامل: فادا ابوردو كاتسو.
سوري الا قلتها غلط، مي هذا كيعني رجع للباطو دابا. وزاد قال ليه ما تنساش انك راه الكابيتان، رجع ونظم عمليه الانقاذ وخرج كل شيء، عاد خرج في حالك. ولكن شتينو بقى كيقول ان الرجوع مستحيل، وان الباطو كان مال بزاف ديك الساعه، وان كاين احتماليه كبيره ان كل شيء غادي يغرق، وداكشي علاش هو اصلا مشى. المهم المكالمه كامله تسربت للاعلام وملايين ديال الناس سمعوها، ومن ذاك النهار ولات رمز للطريقه اللي تعامل بها الكابيتان مع الكارثه. اما داخل الباطو الوضع كان كيولي اسوأ كل دقيقة، الظلام كامل، الدروج ولاو مقلوبين بسبب الميلان، الناس ولاو كيتزلقوا في الحيطان باش يوصلوا لي سورتي، بعض الابواب ما بقاوش كيتحلوا بالمره، كاين اللي ما قدرش يلقى عائلات، ووسط من هذاك الفوضى كامله حتى الافراد ديال الكرو اللي كان خاصهم يعرفوا شنو يديروا بداو كيضيعوا في وسط الفوضى، لانه ما كانتش شي ديريكسيون من القياده، لان القياده كانت ديجا خارج الباطو. ورغم هذا الشيء كامل بعض افراد الطاقم اللي كانوا خدامين في هذاك الباطو فعلا خاطروا بحياتهم باش ينقذوا ناس اخرين، مضيفين بحاره ومسعفين او كيرجعوا لداخل الباطو مره مورا الاخرى باش يعتقوا الناس كاملين ويخرجوا الدراري الصغار، يعاونوا الناس اللي كانوا كبار في السن وكانوا كيهدنوا الناس اللي كانوا كيبانيكيو واللي ما لقاوش عائلاتهم ولا والديهم. هاد الناس ما كانوش كيعرفوا بعضياتهم، ولكن بالنسبه للناس اللي تنقذوا كانوا هما الابطال الحقيقيين ديال ديك الليله. كل كارثه كبيره كتخلي ارقام، ولكن ورا كل رقم كاينه قصه، كاينين عائلات تفرقات وسط الزحام، ازواج بقاو كيقلبوا على بعضياتهم وسط الظلام، وناس كبار في السن ما قدروش يتحركوا بالسرعه اللي كان خاصهم يتحركوا بها. بعض الركاب نجاو غير حين شي واحد اخر مد ليهم ايد المساعده في اخر لحظه، وحدين اخرين للاسف ما كانش عندهم نفس الحظ. ما بين الضحايا ديال ديك الليله كانوا دراري صغار كانوا متقاعدين وسياح جاو غير باش يستمتعوا بعطله قصيره، ولكن الرحله ديالهم سالات بطريقه ما كان حتى واحد يقدر يتخيلها. مورا ساعات طوال ديال الانقاذ اغلب الركاب قدروا يخرجوا من كوستا كونكورديا بخير، ولكن الثمن كان غالي. 32 شخص فقدوا الحياة ديالهم ديك الليلة. وهاد السفينة الضخمة الهائلة اللي كانت كتسوى مئات الملايين ديال الدولارات ولات حاصلة قدام جزيرة جيليو فين دارت هذيك التحية ديالها، ولات رمز الكارثة ما كانش خاصها توقع من الأول، ولكن هاد الكارثة طرات بسبب قرار ديال شخص واحد. السؤال اللي بقى كيحير الناس كاملين هو واش هادشي كان مجرد خطأ ولا كانت سلسلة ديال القرارات الخاطئة اللي خلات الكارثة حتمية. التحقيق اللي دار من بعد غادي يكشف تفاصيل صدمات حتى المحققين. مع طلوع الشمس العالم كامل كان كيشوف نفس ليماج، باخرة عملاقة كتوزن أكثر من 114 ألف طن مقلوبة على جنبها على بعد أمتار قليلة من اليابسة. وكاين السؤال اللي كيدور في بال بزاف ديال الناس، كيفاش باطو مجهز بأحدث تكنولوجيا غرق بهذيك الطريقة؟ المحققين الإيطاليين بداو الخدمة ديالهم مباشرة، بداو التسجيلات ديال الرادار ورجعوا سمعوا كاع لي زوردغ ديال داك الكابيتان، زائد انهم سمعوا الشهادات ديال الناس اللي كانوا خدامين داك النهار والركاب حتى هما. وكل ما تقدم التحقيق كل ما بان ان هاد الكارثه ما كانش بسبب الحظ الخايب، ولكن بسبب سلسله ديال القرارات الخاطئه. التحقيق كشف من بعد ان السفينه كانت قريبه بزاف من الجزيره، قريبه اكثر من المسافه اللي كان خاصها تكون، زائد ان هذا الشيء كيف قلت لكم من قبل ما كانش من بروغرامي، يعني هو دار هذا الشيء في لحظه فوريه، يعني ما بقاش الوقت لهاد لي زانجينيور والناس اللي كانوا خدامين معاه انهم يتفاداو الصخور. زائد ان المحققين انتقدوا حتى التاخير في اعلان حاله الطوارئ، وهذا الشيء كان ديجا الكرو حضر هذا الكابيتان منها، ولكن هو ما تسوق لحتى شي واحد، لان بين الاصطدام واعطاء الامر الرسمي باخلاء السفينه داز وقت ثمين، وهاد الدقائق هي اللي كانت تقدر تعاون وتبين الفرق بين الانقاذ وبين الفوضى اللي وقعت. مور أشهر من التحقيق بدأ أكبر ملف قضائي عرفته إيطاليا في الكوارث البحرية. الكابيتان فرانشيسكو شيتينو واقف قدام المحكمة وهو كيقول أنا ما كنتش باغي توقع هاد الكارثة. أكيد هو ما كانش باغيها توقع، وقال أن بزاف ديال القرارات كانت مشتركة مع لي كوليغ ولي زانجينيور، يعني هو ما اتخذش هاد القرارات بوحديته، وقال أنه حتى هو دار جهده باش ينقذ السفينة وينقذ الناس اللي كانوا فيها، ولكن النيابة العامة كان عندها رأي آخر.
قالوا ان الكابيتان هو اللي خدا القرار انه يبدل المسار ديال السفينه، وهو اللي تاخر في اعلان الاخلاء ديال السفينه، وهو اللي غادر هذاك الباطو قبل ما يسالي مهمه الانقاذ اللي كان خاصو يديرها. ومورا جلسات طوال المحكمه خرجات بالحكم. فرانشيسكو شيتينو تحكم عليه ب 16 عام ديال الحبس. التهم اللي تحطوا عليه كانوا القتل غير العمد، التسبب في غرق السفينه، والتخلي على الركاب قبل نهايه عمليه الانقاذ. شخصيا كنظن ان هاد التهم فير لشيتينو، لانه بصح كان مسؤول على هاد الثلاثه ديال التهم. ولكن حتى من مورا مسالات المحاكمه بقات واحد المشكله كبيره، فماشي كبيره بحال اللي وقع قبل، ولكن كانت كبيره بالنسبه لي زانفيستيسور والناس ديال ديك الجزيره. شنو غادي يديروا باخره طولها تقريبا 300 متر كانت حاصله قدام جزيره صغيره بزاف؟ فلذلك بدات واحده من اكبر عمليات انقاذ السفن اللي عرفها التاريخ. مهندسين جاو من بزاف ديال الدول، خدموا اشهر طوال باش يوقفوا الباطو من جديد، وباستعمال تقنيات ما عمرها ما طبقات بهذا الحجم من قبل. كوستا كونكورديا تجرات ببطء شديد حتى وصلت للميناء، فين تما تفكات بالكامل، حتى هاد الباطو العملاق اللي كنشوفوا فيه ما بقاش كاين بالمره. باش نختموا هاد القصه، من ساهل نقولوا ان الكابيتان كان غلط، ولكن الحقيقه هو ان الكوارث الكبار نادرا ما كتوقع بسبب غلطه واحده فقط. كتبدا بقرار صغير، ومن وراه كيجي تاخير، ومن بعد ثقه زايده في النفس، ومن بعد كيولي الرجوع مستحيل. كوستا كونكورديا كانت واحده من احدث الباخرات في ذاك الوقت، مجهزه باحدث التكنولوجيا ديال التوجيه، وكان فيها طاقم محترف، وكانت من افخم السفن في العالم. ومع ذلك هذا الشيء ما قدرش يمنع الكارثه اللي وقعت، لان التكنولوجيا مهما تطورات القرار الاخير كيبقى ديال الانسان. واليوم من بعد أكثر من 10 سنين على وقوع هذه الحادثة، مازال سميت كوستا كونكورديا كيتذكر، ماشي بسبب الجمال ديالها، ولكن بسبب اللي وقع فيها، بسبب قرار واحد بدل حياة آلاف ديال الناس للأبد. إلا وصلتي معايا لنهاية القصة كنقول لك شكرا بزاف للاستماع، ونتلاقاو في ستوري جديدة إن شاء الله.